السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لكل متابعين قناة فوق الشوية الإخبارية. إخواني أخواتي، مرحبا بكم معايا من جديد في فيديو جديد وحلقة جديدة وموضوع جديد اللي اليوم غادي نطرقوا في هذا الفيديو لأهم الأخبار ومن أهم تفاصيل حلقة اليوم. غنتكلموا على حزب العهد المغربي اللي كيطالب باسترجاع الصحراء الشرقية من الجزائر، وغنتكلموا أيضا إخواني أخواتي على سفيرة المغرب بإسبانيا اللي كتستعد للعودة إلى مدريد، وغنتكلموا أيضا على بن لادن قبل قتله وصى بعدم اغتيال الرئيس الأمريكي الحالي جو بايدن والسبب مثير. إخواني أخواتي خليكم معايا ما تمشيو فين. كطلب روتيني ما تنسوناش من اللايكات ديالكم والتفاعل ديالكم مع قناة فوق الشوية بالضغط على زر لايك بكثرة والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش تتوصلوا دائما بجديد فيديوهاتنا على قناة فوق الشوية الإخبارية. نبداو بسم الله على بركة الله. قناة فوق الشوية الإخبارية. طالب حزب العهد الديمقراطي المغربي باسترجاع الصحراء الشرقية من الجزائر، وذلك من أجل استكمال الوحدة الترابية للمملكة. وقال نضال العراقي رئيس المجلس الوطني لحزب العهد الديمقراطي ضمن فقرة رهانات حزبية بالنشرة الرئيسية بالقناة الأولى إن الحزب متشبت باستكمال الوحدة الترابية للمملكة المغربية ومن ضمنها استرجاع الصحراء الشرقية. الصحراء الشرقية هي أقاليم الساورة وتندوف والقناطسة وكولوم بشار وواحات توات وتيديلكت، وهي مناطق كتبلغ مساحتها أكثر من 1.5 مليون كيلومتر، وتحتوي هذه المناطق على معادن وكذلك الغاز والبترول. هذا التصريح إخواني أخواتي المهم واللي صراحة يحسب لحزب العهد الديمقراطي جا كرد على التهجم ديال وزير الخارجية الجزائري رمطال العمامرة بمجلس السلم والأمن الإفريقي على المملكة المغربية. وكيف ما عودونا وزراء الخارجية أبواق نظام العصابة الحاكم في الجزائر كيستغلوا أي محفل دولي أو قاري إلا وكيدخلوا قضية النزاع المفتعل حول الصحراء المغربية. رمطال العمامرة أكد على ضرورة تشبت الدول الإفريقية بالحدود الموروثة على الاستعمار. رمطال العمامرة غادي يأكد أمام الدول الإفريقية الحاضرة لاجتماع مجلس السلم والأمن الإفريقي بأن مسألة تشبت الدول الإفريقية بالحدود الموروثة على الاستعمار تجنب الدول الإفريقية في الدخول في منازعات وكذلك في صراعات. وفي الحقيقة إخواني أخواتي واللي ماشي كيعرفوها غير الدبلوماسيين المغاربة بل كل الدول الإفريقية واللي كتجلى في أن الجزائر والبوق ديالها رمطال العمامرة ما كتهمهاش الدول الإفريقية وما كتهمهاش كذلك المنازعات والصراعات على الحدود داخل القارة الإفريقية، وإنما دائما كتحاول تسيء للمملكة المغربية. فالمحللين والخبراء السياسيين كيشوفوا باللي هذا التصريح ديال رمطال العمامرة وفي هذا الوقت بالذات وفي المجلس الأمن والسلم الإفريقي فعنده جوج ديال الأبعاد. البعد الأول إخواني أخواتي هو أن العصابة الحاكمة في الجزائر فهو كيعترف ضمنيا أن للمملكة المغربية الحقوق في الحدود الغربية الجزائرية، وبالتالي كيحاول يستغل هذه المنابر باش أن هذا المطلب يتم الإقبار ديالو كليا. والبعد الثاني إخواني أخواتي واللي كيحاول يسلط من خلاله رمطال العمامرة الأضواء على النزاع المفتعل حول الصحراء المغربية حول ضرورة القيام بالاستفتاء وبعدها يتم ترسيم الحدود بشكل رسمي مع الدول المجاورة.
اما بخصوص المحور الثاني اخواني اخواتي في حلقتنا اليوم، واللي هو سفيرة المغرب باسبانيا كتستعد للعودة الى مدريد. فكتقول مصادر دبلوماسية في مقابلة مع صحيفة إل بايس ان كريمة بنعيش سفيرة المغرب لدى اسبانيا غترجع الى مدريد لممارسة المهام ديالها في القادم من الايام، وذلك بعد رسائل الود التي وجهها الملك محمد السادس نصره الله لإسبانيا في الخطاب الأخير من أجل إنهاء الأزمة بين الجارين. ويرتقب أن تطوي عودة كريمة بنعيش إلى مدريد بشكل رسمي صفحة التوتر الدبلوماسي بين المغرب وإسبانيا، واللي تفجر بسبب استقبال زعيم البوليهاوهاو الصنادلية الانفصالية إبراهيم الرخيص بجواز مزور إلى دولة إسبانيا. إخواني أخواتي غادي نمروا للمحور الموالي. فبن لادن قبل قتله يوصي بعدم اغتيال الرئيس الأمريكي الحالي جو بايدن. عثرت القوات الخاصة الأمريكية على رسالة وجهها الزعيم السابق لتنظيم القاعدة أسامة بن لادن عام 2010 ضمن مجموعة وثائق حصلت عليها عندما هاجمت منزله في باكستان عام 2011. أمر فيها أعضاء التنظيم بعدم اغتيال الرئيس الأمريكي جو بايدن، لأن بن لادن اعتقد أن عضو الحزب الديمقراطي ذاك الوقت سيصبح رئيسا غير كفء ويقود الولايات المتحدة إلى أزمة. تم نشر الوثيقة لأول مرة في عام 2012، ولكن تم إعادة تسليط الضوء عليها وإعطائها أهمية جديدة وسط الانسحاب الأمريكي الفوضوي من أفغانستان الذي أعاد سلطة البلاد إلى طالبان. وبحسب ما نشرته صحيفة ديلي ميل البريطانية، فقد كتب بن لادن رسالته المكونة من 48 صفحة في ماي 2010 إلى مساعد يعرف باسم الشيخ محمود، واسمه الحقيقي عطية عبد الرحمن. وفي الصفحة 36 نوه بن لادن برغبته في تشكيل فرقتين للاغتيال، واحدة في باكستان والأخرى في أفغانستان، تتركز مهامها على التخطيط لاغتيال الرئيس الأمريكي الأسبق باراك أوباما ومدير وكالة المخابرات المركزية الأسبق ديفيد بيتريوس في حال زيارتهما لأي من البلدين. وأشار بن لادن في رسالته سبب رغبته في اغتيال أوباما قائلا: أوباما هو رأس الأفعى، وقتله سيجعل بايدن يتولى الرئاسة تلقائيا لما تبقى من المدة، مشيرا إلى أن بايدن غير مستعد تماما لهذا المنصب وأنه سيقود الولايات المتحدة إلى أزمات. إخواني أخواتي إلى هنا ننهي حلقة اليوم. ما تبخلوش علينا بالتفاعل ديالكم واللايكات ديالكم. خليتكم على خير والسلام عليكم.